بالأيام الأخيرة شفنا عدد من الزيارات للشام بتشكل حملة دعائية ضخمة لتقنعنا بجمال نظام الأسد وانتصاراته وضرورة القبول فيه. تستاهل الحملة نوقف شوي عندها. أول شي شفنا المغني اللبناني فارس كرم بيغني للأسد يلي بنى البلد وعمرها. طبعا هيك عمل فني إهانة للجميع. أول شي إهانة للفن والفنانين وفارس كرم اللي بيظهر مثل واحد مرتزق مشان شوية دولارات صار الحفلة، أو يمكن أخطر من هيك بيظهر أنه جاهل بأمور سوريا، ولو كان بيعرفها مزبوط كان غنى كيف الأسد دمر البلد مو كيف عمرها. هو الفرق حرف واحد، بس واضح أنه هالمغني ما بيعرف الفرق ولا بيعرف هالحرف. ضروري هون نذكر أنه الحفل صار بسيدنايا على بعد أمتار من سجن سيدنايا الشهير يلي صار فيه أبشع أنواع التعذيب والذل والإقهار. المنظمات الدولية بتعتبره مسلخ بشري. هذا هو البلد اللي عمره الأسد حسب غنية فارس كرم. بعد أيام ظهرت صبية فلوجر، يعني عندها مدونة فيديو، تجولت بشوارع الشام القديمة وقدمت لنا فيلم على اليوتيوب على موال ما أحلاها الشام. هذا شيء أكيد، الشام ما في أحلى منها. وكلام صبية بسيطة ما هي CNN أو صحفية أو مراسلة، بس مجرد مواطنة عم تعطي رأيها، بيكون شيء كتير حلو ومغري للناس بالغرب. وهي حذرت أنه الفيديو ليس سياسي ولا يتكلم عن أحوال السوريين، لكنها تكلمت خلاله عن أزمة مست بحياة السوريين، وكانها عم تحكي عن طوفان أو زلزال أو كارثة طبيعية. وطبعا يلي ما قالته الصبية على اليوتيوب أنه عدد كبير من الشباب والصبايا السوريين بعمرها توقفوا أو انخطفوا وتعذبوا واختفوا بس لأنه حملوا السمارت فون أو الهاتف الذكي وحاولوا يصوروا ويوثقوا شو عم يصير حواليهم. مؤسف أنه جهلها أو تجاهلها لهذا الموضوع بيجي ليخدم الدعاية والبروباغندا لنظام دموي رهيب هي ما شافت منه شيء خلال زيارتها السريعة يلي اعتبرتها أنها بتفتح العيون. And eye-opening journeys of my entire life, and I hope to come back soon. And I only wish for stability and prosperity in a peaceful Syria. كمان شفنا زيارات أوروبية لعدد من السواح الإيطاليين مثل ما قدمهم موقع وزارة السياحة السورية، لكن هفوة صغيرة اجت كدليل أنه هدول السواح ما كانوا سواح، هن من أنصار حزب كذا باوند الفاشي بيدعم إيران وحزب الله. والسواح البسطاء ما ترددوا يرفعوا راية حزبهم الفاشية وعليها شعار الزلحفة قدام قلعة حلب التاريخية المشوهة بصورة الطاغية المعروف. كمان شفنا زيارة عدد من النواب الفرنسيين كلهم تابعين لحزب التجمع الوطني اليميني المتطرف، يعني حزب العنصرية والكراهية، حزب مارين لوبين، وأصروا بتغريداتهم على الحرية يلي تمتعوا فيها بسوريا وعلى الحرية يلي بتتمتع فيها النساء السوريات اليوم. الحرية مثل ما عم تقروا، يعني هاي إهانة للسوريين وإهانة للشعب الفرنسي اللي انتخب هيك شخصيات، وللحرية اللي بده يجي يقيمها نائب حزب متطرف معروف بحنيته للماضي الاستعماري الفرنسي وحرياته. هذا رأيي، أنتو شو رأيكم؟ شاركونا برأيكم واشتركوا بقناة درج ميديا على اليوتيوب.